إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير خلق فسوى وقدر فهدى
ثلاثة مواقف. قلت يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى. قال عمر فنزلت الآية. مجرد أن قال عمر يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، أنزل الله عز وجل عند ذلك مباشرة قوله تعالى واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. قال وقلت يا رسول الله لو أمرت نساءك أن يحتجبن فإنه يكلمهن البر والفاجر. يعني يا ريت يا رسول الله إن أنت تؤمر نساءك أن يحتجبن لأنه يكلمهن البر والفاجر، يعني الصالح وغير الصالح. قال فأنزل الله آية الحجاب. قال عمر واجتمعن نساء النبي في الغيرة عليه، يعني نساء النبي عليه الصلاة والسلام اجتمعوا كلهن في الغيرة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال فقلت لهن عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات. قال فأنزل الله عز وجل هذه الآية وهي في سورة التحريم. عمر رضي الله تعالى عنه يقول كنت أيام خلافة أبي بكر الصديق، أيام خلافة أبي بكر الصديق كان عمر يقول كنت أقوم بشؤون القضاء أيام خلافة عمر. يعني كان عمر كان يعتبر بمكانة وزير العدل. عمر كان يقوم بشؤون القضاء في عهد خلافة أبي بكر رضي الله تعالى عنه. يقول فخرجت يوما، عمر يقول فخرجت يوما في ضواحي المدينة التمس عملا أتاجر فيه مع الله. يعني عمر خرج في يوم من ذات الأيام خارج المدينة يدور ويبحث عن عمل يتاجر فيه مع الله عز وجل. يقول وإذا أنا بخيمة في ضاحية من ضواحي المدينة. شاف خيمة صغيرة متواضعة في ناحية من نواحي المدينة ذهب إليها عمر. يقول فنظرت في الخيمة فإذا فيها امرأة عجوز عمياء. قال فقلت لها يا أمة الله ما شأنك؟ تعجب عمر، دخل الخيمة لقي امرأة عجوز عمياء جالسة وليس معها أحد. فقال يا أمة الله كيف حالك؟ ما شأنك؟ قالت يا عبد الله إن ابني خرج مجاهدا في سبيل الله فاستشهد ولم يرجع. قال فقلت عمر بيكلم نفسه. قال فقلت لا أتاجر مع هذه المرأة في الله تبارك وتعالى. قال فقلت لها يا أمة الله أنا أقوم بشأنك ولا تخبري عني أحدا. أنا أقوم بخدمتك، أنا هقوم بالواجبات بتاعتك، بس بشرط إن أنت ما تخبريش حال أحد. يقول عمر فكنت أصلي الفجر وبعد
وطعام الإفطار بين يدي المرأة العجوز. قال فقلت لها يا أمة الله من فعل هذا؟ انظر إلى عمر تعجب، من فعل هذا؟ فقالت المرأة العجوز جاءني رجل فعل هذا ولم أعرفه. جاني يعني واحد وعمل الأمر ده وأنا ما أعرفوش مين. يقول عمر يقول فرقبت الأمر. تاني يوم في صلاة الفجر يقول فذهبت إليها فكنست الحجرة ورشها، كنس الحجرة ورشها وأحضر طعام الإفطار بين يديها. يقول ثم خرجت من الخيمة واختبأت وراء صخرة أرتقب من يتردد على الخيمة غيري. يعني هو عايز يشوف مين اللي بيدخل على المرأة العجوز ويعمل الأشياء دي اللي بيعملها عمر. يقول فاختبأت وراء الصخرة. يقول وإذا أنا أجد رجلا يتألق النور في وجهه، يتألق النور في وجهه. فدخل الخيمة ثم خرج، فبعد أن خرج جريت وراءه فمسكت بجلبابه ويديه فإذا هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أبو بكر الصديق يتردد على خيمة العجوز مثل عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. انظر عمر وأبو بكر يترددان على خيمة العجوز ويقومان بخدمتها، يقومان بخدمتها. من؟ أبو بكر وعمر. يقول عمر فقلت وأنت يا خليفة رسول الله. يعني تعجب عمر لما يجي الخليفة بنفسه بيدخل الحجرة خيمة العجوز ويكنس الحجرة ويرش الماء ويرشها بالماء ويحضر طعام العجوز. قال له حتى أنت يا خليفة رسول الله والله أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر. ده عمر أتعبت الخلفاء من بعدك يا أبا بكر. عمر يقول ما سبقتك يا أبا بكر بشيء إلا سبقتني إليه. يا الله انظر إلى مسارعة الخير من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان أبو بكر الصديق يسارع في الخير وسباقا في الخير. النبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول حثنا النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم على النفقة، على الإنفاق في سبيل الله. عمر يقول فجئت بنصف مالي وما أظن أحدا يأتي بمثلي أو أكثر. مش مفكر أبدا إن واحد يجيب نصف ماله وينفقه في سبيل الله. يقول فوضعت المال نصف مالي في حجر رسول الله فقال لي رسول الله ما أبقيت لأهلك يا عمر؟ قال قلت أبقيت لهم مثله يا رسول الله، مثله يا رسول الله. وإذا بأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه يأتي بماله كله ويصبه في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول له النبي عليه الصلاة والسلام يا أبا بكر ما تركت لأهلك؟ فيقول له أتركت لهم الله ورسوله. يقول عمر عند ذلك فقلت والله لا أستطيع أن أسبقك إلى خير أبدا. أنا مش ممكن أعمل الشيء اللي أنت بتعمله. ليه؟ لأن كان أبو بكر سباقا في الخير. عمر رضي الله تعالى عنه يقول أيام خلافته، أيام كان أميرا للمؤمنين
القدر على النار ووضعت فيه الماء وبعض الحصى أشغلهم عن الطعام حتى يناموا، أشغلهم حتى يناموا. فقال لها عمر وهو عينه تدمع، يعني تذرف بالدموع، فيقول لها يا أمة الله مما تشتكين؟ فقالت الله الله في عمر، وهي لا تعرف الله الله في عمر. فقال عمر، قال لها وما شأن عمر يا أمة الله؟ إيه ذنب عمر يعني؟ ما شأن عمر يا أمة الله؟ فقالت له المرأة كيف يلي أمرنا ويغفل عنا، كيف يلي أمرنا ويغفل عنا. يقول عمر فلم أستطيع أن أرد بكلمة ثم أخذت نفسي وذهبت. ذهب عمر ومعه عبد الرحمن بن عوف. ذهب إلى ماذا؟ ذهب إلى بيت مال المسلمين. يقول عمر فذهبت إلى بيت المال وقلت لخازن الخزانة لوزير الخزانة أنزل جوال دقيق. فأنزل وزير الخزانة جوال الدقيق وأخذ عمر السمن والعسل وقال لوزير الخزانة للحارس احمل علي جوال الدقيق. فيقول الخازن أحمل عنك أم علي؟ يا الله، اسمع، والوزير أو الحارس بيقول له أنا أحمل عنك، أنت أشيل عنك ولا أحمل عليك؟ فيقول احمل علي. فيقول الحارس أحمل عنك أم علي؟ فيقول ثكلتك أمك احمل علي، أأنت تحمل عني ذنوبي يوم القيامة؟ أنت تحمل عني أوزاري وذنوبي يوم القيامة؟ يقول عمر فحملت الدقيق ومعي السمن والعسل حتى جاء إلى المرأة. جلس عمر ومعه عبد الرحمن بن عوف. جلس عمر وخلق الدقيق والسمن والعسل يصنع للأطفال طعاما، والمرأة تنظر، أم الأطفال تنظر إلى الذي يصنع طعاما لأولادها. فعند ذلك غلبها الأمر وقالت المرأة عند ذلك، قالت والذي بعث محمدا بيده إنك لأحق بالخلافة من عمر بن الخطاب. يا الله، وهو عمر، إنك أحق بالخلافة من عمر بن الخطاب. له عمر، هي لا تعرفه. عمر صنع الطعام ووضعه بين الأولاد وخرج وانصرف واختبأ وراء صخرة. وكان الوقت وكان الجو برد شديد في الشتاء، يقسم الظهار. اختبأ عمر وراء صخرة فيقول له عبد الرحمن بن عوف يا أمير المؤمنين هيا بنا، خلاص انت يعني عملت لهم الطعام وأكلتهم، خلاص هيا بنا إلى البيوت.
وسلم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب السماوات ورب الأرض ورب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حبيبه وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الذين ساروا سيرته واتبعوا طريقه. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. وبعد، أيها الأحباب الكرام، هذه بعض السيرة والله لا أقص عليكم هذه المواقف لكي نضيع بها الوقت، كلا، ولكن نقص هذه المواقف ونتكلم عن سير بعض الصحابة لنتخلق بأخلاقهم ونسير على منهجهم ونقتدي بهديهم وأخلاقهم. هؤلاء الصحابة هم تخلقوا بخلق رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتعلموا في مدرسة محمد